مرحبا، ان شاء الله تكونوا بألف خير. معكم مدام نيفين، مطبخي المأكولات الشرقية والعالمية. بنقدم لكم طريقة عمل السور كريم، والمقادير معكم على الشاشة. هلا رح نعمل معكم في البداية طريقة عمل السور كريم للبلاد الغير متوفر عندها هذا النوع من الألبان الحامضة. بأوروبا موجود بالسوبر ماركت، بس اللي بتعمليه بالبيت على ايدك بيطلع أطيب. هلا رح نحتاج للبن 10% دسم. هذا اللبن متوفر عند الأتراك. أحيانا بنلاقي بالسوبر ماركت لبن 10% دسم يوناني، بس أنا هالمرة ما لقيت 2% دسم. لهيك اللي ما بيلاقي 10% دسم فيه يستعمل أي لبنة بقشطة، لبنة بينار التركية أو الجبنة الكريمية فيلادلفيا مسكربوني، يخلطها مع 3-4 معالق كريمة سائلة وعصير ليمون وشوية ملح حسب الرغبة. لازم تكون طعمة حموضة الليمون زاهرة. هلأ في البداية رح نحتاج لنص كيلو لبن 10% دسم. عندي هون وزن العلبة أنا كيلو. طلعوا ما شاء الله دسامة اللبن مبين كأنه قشطة، صاير على صفار من الدسم. هلأ بنحط ببريق الخلاط نص كيلو لبن. تحبي تخلطيه بالخلاط، تحبي بالمكسر اليدوي، تحبي تضربي المواد كلها على ايدك تدمجيها، على راحتك. هلا السور كريم لازم يكون شوي الحموضة فيه زاهرة. يعني هلا رح نحط هون تقريبا عصير نص ليمونة، ونحط الملح تقريبا نص معلقة صغيرة ملح، ونخلط المكونات مع بعض. وبعدين بتدوقي إذا كانت لازمه ملح لازمه حمض بترجعي بتعدلي. رح نوه على شغلة إنه اللبن ما لازم ينخلط كتير بالخلاط، تعدي 1-2 وبتوقفي بس، لأنه إذا خلطتيه كتير رح يصير معك مثل اللبن العيران. نحن بدنا إياه يكون قوامه بهذا الشكل تقيل مثل الكريمة. إذا خلطتيه كتير بالخلاط رح يصير معك سائل. يعني دمجة بسيطة بس إنه تنخلط المكونات مع بعض. وصفة من أبسط ما يكون، عبارة عن لبن 10% دسم، عصير ليمون وشوية ملح، وصارت الوصفة جاهزة. هلا بتزينيها شوي بالكزبرة الخضراء المفرومة، وصار الطبق جاهز. وألف صحة وهنا. تقدميها مع كل الأكل المكسيكي، الفاهيتا، الكاسادية، التاكو، الانشيلادا، أي أكلة مكسيكية، بوريتو، بيتقدم مع كل الأكل المكسيكي. إذا عجبتكم الوصفة لا تنسوني من اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. كان معكم مدام نيفين، مطبخي المأكولات الشرقية والعالمية.